السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي متابعيني، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم المتواضعة، قناة روتين نجاة. جيت نشارك معكم ولو لقطات من روتيني اليومي. ما زلنا في ولاية تلمسان. بغيت نشارككم بعض اللقطات وبعض الذكريات، لأني كي جيت نشوف الفيديوهات اللي مصورته، أغلبية الفيديوهات لقيت فيهم ناس بزاف. كي تجي تصوري تلقاي روحك تحسبي روحك راكي غير تصوري وماشي. كي تجي تشوفي تلقاي، surtout كي يكون موسم الاصطياف والغاشي والناس، تلقاي الناس داخلين عندك في الصور وفي الفيديوهات من حيث لا تحتسبين، ما تعرفي واش كاع منين جا. لذلك للاسف الاغلبية نتاعهم ما نجمتش نشاركو معاكم، فيه ناس بزاف، حتى نقتطع الفيديو ندير منه لقطات ما نجمتش. لذلك الفيديوهات واللقطات اللي يكونوا غير شوية ما فيه حتى واحد راني شاركته معاكم. بغيتكم نشاركوا معايا الرحلة تاعي، تشوفوا معايا تفوجوا معايا، ومرحبا بكم مرة اخرى. عاونوني بالاشتراك، بال like، بدعم الفيديو، بدعم قناتكم، وانا معاكم ان شاء الله. ونزيدوا مازال القدام ومازال الخير القدام ان شاء الله يا ربي. مازال جولات، مازال رحلات، مازال نخرج، مازال نشارك معكم روتينات باذن الله. ومرحبا بكم. كما راكم تشوفوا، الالعاب، جبنا الاولاد يلعبوا يفوجوا يتونسوا، وخصوصا في لالا ستي كما كنتوا تشوفوا الغنية عن التعريف. الالعاب تاعها روعه، الغابة نتاعها ولا اروع، والبحيرة الغنية عن التعريف كما راكم تشوفوا. البحيرة نتاعها تاني للأسف صورتها ولقيت فيها بزاف الناس، وكانت ظلمة شوي، كانت تصوير رديء، ما بغيتش نشاركها معاكم. من خطرة أخرى إن شاء الله كي نمشي لها هكا بكري ونصورها لكم إن شاء الله مع المغرب، يكون التصوير باين، خاطرش هنا مشيت في الليل كو عارفين ما وصورت، ولكن التصوير ما جانيش مليح. وكما راكم تشوفوا هذه اللعبة الجميلة والمثيرة للرعب، لعبة البابور. من بعد انتقلنا لهاد الالعاب نتاع الاطفال بزوج صغار كما كنتوا تشوفوا، يلعبوه من اقل من 6 سنوات. كنتوا تشوفوا الكتكوته سيسي، الاميرة سيسي ربي يحفظها، راها تريش لينا، راها تورينا. شوفوني راني هنا ما تمشوش عليا، هي عينها في اللعب وعينها فينا، ما باغياناش نمشيو عليها، خايفتنا لا نمشيو ولا نمشيو عليك، ما عندنا وين نمشيو. ربي يخليك لينا ان شاء الله يا رب العالمين. وكما راكم تشوفوا استمتعوا بالالعاب، العجلة الكبيرة راكم تشوفوها من هي. وجينا للعبة المسالمه اللي تبان زينة، منظرها يبان شباب، اضواءها تبان روعه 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 من بعيد. لكن المفاجاة الكبرى كي ركبنا تما بانت لينا الروعة نتاعها والجمال نتاعها ولعبه واش نقول لكم، نتمنى ما تجربوهاش، surtout الخوافين كيف اللي يخافوا من الالعاب ومن الاماكن المرتفعة. طلعت نجاة لعبت، ما بكات ما زقات ما دارت حتى اشارة انها في خطر، ما قلنا صايرها مليحة. طلعت انا ومحمد شرينا التيكيات، طلعنا. كي طلعنا للعبة تما بدا الخوف الحقيقي. تمنينا لو كان ما طلعناش، تمنيت كاع، قعدت ندعي ربي، قعدت نقول يا ربي ما بغيتش نموت وانا في السماء، يا ربي بغيت نموت وانا في الارض، يا ربي ما بغيتش هاد الموتة اللي دايرة كيما هاك.